هلا نحن وياكم صار موعد نختم هالحلقة والختام دائما مع فقرة ال birthday، ومنعيد مواليد 9 أذار. البداية رح نعيد ريتا تيتيزيان فارتانيان من الأهل والجيران والأصدقاء، كل التمنيات لك بالصحة وخلي لك ربنا عائلتك وتفرحي من أولادك يا رب يا ريتا. إلي أبي يونس كمان بنقول لك happy birthday. يغيك مجديسيان كمان happy birthday. الأب جوزيف جبور عقبال 100، باتريك ميسيل عقبال 100، خلي لك عائلتك باتريك يا رب. ينعاد عليك، بنتمنى لك كل الصحة والخير. مدير موقع تيار.org، كل التحيات لك. جاد بجاني كمان happy birthday. جورج حاج ينعاد عليك. بيير الراسي بنتمنى لك سنة حلوة. جوزيف الحراك عقبال 100، حسان عكرا كمان عقبال 100. وبنختم مع طارق شوفاني، بنقول لك happy birthday من أدريان شوفاني، كل التمنيات لك بالصحة وطول العمر أكيد. كمان لكل مواليد اليوم يلي ما قرينا لهم أساميهم بنقول لهم happy birthday.